السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الأوفياء، مرحبا بكم في قناتي، قناة لتعليم الراندا المبتدئات. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تشجعوني ب like والاشتراك في القناة، ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وب les likes باش يوصلكم كل جديد الدروس ديالي. اليوم ان شاء الله درس جديد في القناة. اليوم غنشارك معكم ديك الزواقه اللي كتجي في الراندا حصيره، شي حاجة اللي بسيطة وسهلة وكتجي انيقه. بداو على بركة الله. هنا عندي راندا خادمه واحد المسافة ديال راندا حصيره. بداو على بركة الله. والخيط عندي برمتو على 3 ديال الشعرات. هنا خديت لون مغاير باش تبان لكم الصورة. كنثبت الخدمة ديالي بحال هكا. نتوما اكيد تا تكونوا ساليتو نصف طوق وديروا الخدمة ديالكم في المرمى. لاحظوا معايا غادي نجي نحسب من هاد الغرزه 1 2 3 4 5. غادي نخرج البراء من هاد الغرزه. كديروا واحد العقدة، كندخل البراء في هاد الغرزه اللي دخلت فيها اول مرة وكنخرجها فوق منها. كنحسب 1 2 3 4 وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. 1 2 3 وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. ها 1 ها 2. لاحظوا معايا دابا غادي نجي لهاد الغرزه اللي مقابله مع هادي، غادي ندخل البره هنا في هاد الغرزه وغادي نخرجها في الغرزه اللي مقابله معاها. كنحسب 1 ها 2 وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. 1 2 1 2 3 وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. 1 2 3 4. كنخرجها فوق من هاد الغرزه. 1 2 3 4 5. لاحظوا معايا غادي نجي غادي نخلي هاد الغرزه الاولى، كنخلي غرزه ما بين هاد الغرزه وهاد الغرزه وكنحسب 1 2 3 4 5. هانتوما كنحسب من هاد الغرزه، كنخلي هاد الغرزه وكنحسب من هادي 1 2 3 4 5. دابا غادي نخرج البراء من هاد الغرزه الخامسة. وغادي نخرجها فوق من هاد الغرزه. كنحسب منها 1 2 3 4 وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. كنقاد الخيط. ها 1 ها 2 ها 3 كنخرجها فوق من هاد الغرزه. ها 1 ها 2. دابا غادي نخرجها فوق من هاد الغرزه مقابله معاها. هانتوما واحد ها 2 كنخرجها فوق من هاد الغرزه. 1 ها 2 ها 3 وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، وكنخرجها فوق من هاد الغرزة. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، ها خمسة. لاحظوا معايا دابا غادي ندير واحد الكوزه صغيرة هنايا في الوسط، كنجي لهاد الغرزه كما كتلاحظوا كندخل فيها البره وكنجي مقابله معاها، كنخرج البره كندخلها وكنخرجها فوق من هاد الغرزه، كندير واحد الكوزه صغيرة. نحسب واحد، جوج، ثلاثة، وكنخرجها فوق من هاد الغرزة. واحد، جوج، وغادي نهبط تحت من هاد الغرزة. واحد، جوج، ثلاثة، كنخرجها تحت من هاد الغرزة. واحد، جوج. لاحظوا معايا غادي نخلي كذلك غرزة، ها واحد، كنحسب من الغرزة اللي حداها نتوما، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. غادي نخرج البرا من هاد الغرزة. كندخل البرا في هاد الغرزة وكنخرجها فوق من هاد الغرزة. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، كنخرجها فوق من هاد الغرزة. واحد، جوج، ثلاثة، كنخرجها فوق من هاد الغرزة. كندخل البرا في هاد الغرزة وكنخرجها فوق من هاد الغرزة. يعني مقابلة مع هاد الغرزة اللي عندي فيها الخيط. نتمنى الشرح يكون واضح. واحد، ها جوج، ها ثلاثة. واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. لاحظوا معايا كنجي نفس الطريقة اللي درت بها هاد الكوزة اللي في الوسط، كنجي لهاد الغرزة كندخل فيها البرا وكنخرجها فوق من هاد الغرزة. كنحسب واحد، جوج، ها ثلاثة، كنخرجها فوق من هاد الغرزة. واحد، ها جوج، كنخرجها تحت من هاد الغرزة. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، كنخرجها تحت من هاد الغرزة. ها واحد، ها جوج. هانتوما كما كتلاحظوا الشكل ديال هاد الطرزه كيفاش كتجي، شي حاجة اللي بسيطة وسهلة تقدروا تخدموها اللون في اللون اولا تدخلوا لون مغاير. هانتوما الشكل ديالها بنفس الطريقة كتكملوا هاد الطرف ديال الراندا، ملي كتساليو كتجيو للطرف الاخر كتخدموا به بهاد الطريقة اللي خدمتوا الطرف الاول. هانتوما الشكل ديالها. غادي نكتفي بهذا القدر باش ما يجيكمش الفيديو طويل. كان هذا هو الدرس ديالي ديال اليوم، نتمنى تكونوا فهمتوه واستفدتوا منه ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشجعوني ب like والاشتراك في القناة، ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم او ب les likes باش يوصلكم كل جديد دروس ديالي. تلاقاو في درس مقبل، خليتكم على خير.